عليكم السلام أحبتي، هذه الحلقة رقم 390 من برنامجكم لحظات قرآنية، ولا زلنا في موضوع النعمة، ونتوقف في هذه الحلقة مع أعظم نعمة وهي نعمة القرآن الكريم. نحن في الفاتحة نقرأ في صلاتنا: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يعني نحن من المفترض أن نكون خاشعين حين نقرأ الفاتحة، وأن ندعو الله سبحانه وتعالى أن نتمسك بصراطه المستقيم وهو القرآن الكريم الذي أنعم الله جل وعلا به علينا. فهذه الفاتحة التي يقرأها كل مسلم ولا يعيها معظم المسلمين. حقيقة الأمر أن الوحي الإلهي بالكتب الإلهية التي نزلت على كل الأنبياء هي كلها أكبر النعم. أكبر نعمة على قوم هو هذا الكتاب الإلهي. ومن أجل هذا قال سبحانه وتعالى على بني إسرائيل في الآية 211 من سورة البقرة: سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة. أتحدث عما أنزل الله جل وعلا عليهم من نعم. قال: ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. تبديل نعمة الله يعني أنت تحط بقى وحي زي البخاري زي التلمود زي كذا زي كذا وتجعله دينا، فده تبديل نعمة الله فيما يخص الكتاب الإلهي. من هنا نتوقف بقى مع وصف القرآن الكريم بالنعمة. في أوائل ما نزل من القرآن الكريم ربنا سبحانه وتعالى قال لخاتم النبيين عليه وعليهم السلام: بسم الله الرحمن الرحيم، نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون. يعني حين نزل عليه القرآن وبدأ يدعو بالقرآن الكريم فاتهموه بجنون، فربنا سبحانه وتعالى قالوا: ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وتكرر هذا في سورة الطور: فذكر، يعني ذكر بالقرآن، طبعا فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. هنا في سورة الطور: فذكر فما أنت بنعمة ربك أي بالقرآن بكاهن ولا مجنون. هم يتهمون بأنه كاهن وأنه مجنون حين يذكر بالقرآن، فربنا سبحانه وتعالى حين يقول يصف القرآن بالنعمة: فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. وفي سورة الضحى: والضحى والليل إذا سجى، في آخر آية يقول لك: وأما بنعمة ربك فحدث. معظم الناس يفهمون بنعمة ربك يعني المال، يعني لم يكن يعني ثريا فاحش الثراء. هو كل النعمة التي كانت مخصصة به هي نعمة القرآن الكريم. وأمر الله جل وعلا سبحانه وتعالى أمره أن يحدث بهذه النعمة: وأما بنعمة ربك فحدث. فالقرآن أيضا من ضمن صفاته أو من ضمن أسمائه أنه حديث الله سبحانه وتعالى، فهي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. في أواخر ما نزل من القرآن الكريم كان أيضا وصف القرآن الكريم بأنه نعمة: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي، اللي هي القرآن الكريم، ورضيت لكم الإسلام دينا. فالقرآن الكريم هو موصوف بأنه نعمة، وهو أعظم نعمة. ومن يبدل نعمة الله ويتخذ القرآن مهجورا ويؤمن بأحاديث البخاري ومسلم وفلان وعلان إلى آخره، هذا هو مصيره جهنم وبئس المصير إذا مات على هذا. يقول سبحانه وتعالى أيضا في أوصاف أخرى في القرآن الكريم في نطاق، يعني في مجال الشريعات، يقول سبحانه وتعالى في سورة البقرة الآية 231: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فامسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ده تشريع، يعني في حكاية أن أنت تطلق الزوجة لابد أن تظل في بيتها لغاية لما تبلغ العدة بتاعتها، وبعدين بعد كده تسرحها بمعروف أو فارقها بمعروف. يعني تمسكها أو أن أنت تسرحها، يعني بمعنى أن تفرقها فرقا نهائيا. بعد كده النصف الآية التالي من الآية فيه وعظ. يقول سبحانه وتعالى: ومن نفع ذلك فقد ظلم نفسه. يقول: ولا تتخذوا آيات الله هزوا. يعني عدم تطبيق هذا الشرع يعتبر استهزاء بآيات الله سبحانه وتعالى. واذكروا نعمة الله عليكم، اللي هو القرآن الكريم، وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. يعني واذكروا نعمة الله عليكم يفسرها ما بعدها: وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة. إذا نعمة الله هي الكتاب والحكمة، وطبعا الكتاب هو الحكمة. احنا قلنا كده في كتابنا القرآن وكفى، بمعنى: قل وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به
ما قالش يعظكم بهما. فالبه ده ضمير مفرد يرجع على شيء واحد اللي هو الكتاب اللي هو الحكمة. يقول سبحانه وتعالى أيضا في سورة آل عمران الآية 103: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يعني تمسكوا بحبل الله جميعا اللي هو القرآن الكريم. يعني فاستمسك كما قال سبحانه وتعالى للنبي محمد عليه السلام في سورة الزخرف: فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وأنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوان. يعني طالما أنتم معتصمين، طالما أنتم معتصمون بحبل الله بكتاب الله سبحانه وتعالى فلن تقعوا في التفرق، لأن الذين يستخدمون العلم الباغي اللي هو الأحاديث الضالة إلى آخره يكونون في شقاق، إنما هم في شقاق. يعني بقى تشوف بقى أول ما ابتدأوا أحاديث اختلفوا فيها، وبعدين ده سنة ده شيعة ده تصوف إلى آخره، إنما هم في شقاق. ومن أجل هذا لابد أن يعتصم المؤمنون بحبل الله أي بكتاب الله حتى لا يتفرقوا. هذه هي نعمة الله سبحانه وتعالى القرآن الكريم. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.